السلام عليكم. كنتمنى انه تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنديروا فيديو جديد بناء على طلب بعض المتتبعين ديال القناه، واللي غادي نهضروا فيه على الباساسيون مارشي بوبليك من اول مرحله اللي هي البروغرام بريفيزيونيل حتى ليطابليسمون د لوردر دو سيرفيس نوتيفيكاسيون د لابروباسيون د مارشي اللي هي اخر مرحله. وطبعا في كل مرحله غادي نهضروا على الاجال اللي خاص تحترم، يعني لي ديلي ريسبكتي كو سوا من طرف الكونكورون او لا من طرف الميتر دوفراج. وقبل ما نبداو ما تنساوش ديروا ابوني لاشين شين مارشي بوبليك جي سي، وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم باش هكا تقدر تعمل فائده ونستمروا ان شاء الله. ولا عندكم شي اقتراحات ولا ملاحظات ممكن انه تشيروا ليها في كومونتير او لا في الباج فيسبوك مارشي بوبليك. نبداو على بركه الله. ليتاب الاولى اللي هي البروغرام بريفيزيونيل. هذا البروغرام بريفيزيونيل كيتصايب في لو ديرنيي تريمستر د ليكزيرسيس بيدجيتير، يعني تيكون في 3 شهور الاخرى من العام. شنو كيكون فيه؟ كيكون فيه كاع لي مارشي اللي غادي يتلونساو في السنه الماليه الجديده. بحال مثلا عندنا غنديرو كونستركسيون ديال واحد ليكول او لا لاشا دو فورنيتور. المهم اي مارشي عندنا غادي يتلونسا خاصنا نذكروه في هذا البروغرام بريفيزيونيل، وغيكون حتى ليو ديكزيكسيون ديال شاك مارشي، ويكون عندنا المود دو باساسيون واش ابيل دوفر اوفير ولا بوند كوموند ايتترا. وكتكون فيه حتى لا بيريود بريفو بور لونسمون، واش هاد المارشي غادي يتلونسا في البروميي تريمستر ولا في الدوزيام تريمستر ولا في التروازيام تريمستر من العام. بالنسبه لا بوبليكاسيون ديالو كيتبوبليا في الاول ديال العام، يعني في التريمستر او بلوتار في لا فين ديال البروميي تريمستر. وغالبا كتكون بوبليكاسيون ديالو ما بين لو 15 و لو 20 جونفي، يعني ما بين 15 و 20 جونفي من كل عام. سوبور ديال يعني فين كيتبوبليا في الجريده ا ديفيزيون ناسيونال وفي البورتاي دو مارشي بوبليك. l'étape الثانيه، بالنسبه لليتاب الثانيه عندنا لا بريباراسيون دو دوسيي د لابيل دوفر اوفر بار لو ميتر دوفراج. من بعد ما كيدار البروغرام بريفيزيونيل اللي قلنا كيكونوا فيه كاع لي مارشي اللي غادي يتلونساو في العام، كيتصايب الدوسيي ديال لابيل دوفر لكل مارشي. كيصايبوا بيان سور لو ميتر دوفراج. شنو كيكون في هذا الدوسيي؟ كيكون فيه لي سبيسيفيكاسيون تكنيك، ليستيماسيون دو كو ديال هذا المارشي، البريباراسيون ديال سي بي اس، الكاي دو بريسكريبسيون سبيسيال، لو ريغلومون دو كونسلطاسيون، ولا كانوا دي دوكيومون تكنيك وحدين اخرين. وبالنسبه للإيتاب الثالثه فيها لا ديسيزيون دو نوميناسيون دي ممبر دو لا كوميسيون دوفيرتور دو بي. بالنسبه لهاد الكوميسيون تيكون ديزينياسيون ديال لي ممبر ديالها من بديسيزيون، يعني بقرار. هذا القرار خاصو يكون سيني بار لوردوناتور او لا لو سو اوردوناتور قبل ما يتصيفط الدوسيي ديال لابيل دوفر لهاد لي ممبر باش يديروا ليه ليتود. وخاص يتم التاكد من ان هاد لي ممبر ديال هاد لا كوميسيون اللي تم اختيار ديالهم انهم ديسپونيبل، اللي غادي دار لهم لا كونفوكاسيون خاص يتم التاكد انهم راهم ديسپونيبل. l'étape الرابعه عندنا l'étude de dossier de l'appel d'offres par les membres de la commission. يعني من بعد ما كتم اختيار ديال اللجنه اللي غادي دير ليتود ديال هذا الدوسي، كيصيفطوا ليها الدوسي باش انها دير ليه ليتود في واحد الاجل ديال 8 ايام قبل البوبليكاسيون ديال لافي ديال المارشي. يعني ضروري يتصيفط ليها الدوسي دابيل دوفر 8 ايام في الاجل ديال 8 ايام قبل ما دار البوبليكاسيون ديال لافي لابيل دوفر.
باش الا كانت عندهم شي ملاحظات او لا موديفيكاسيون، ويحددوا مور ما كيشوفوا هاد الدوسي وكيديروا ليه ليتود ديالو، كيحددوا لا دات دوفرتور دي بلي امتى غادي تكون. ليتاب الخامسه عندنا فيها البوبليكاسيون دي زافي د لابيل دوفر. صافي دونك اون فوا دار ليتود، صافي تحدد لا سيونس دوفرتور دي بلي، كيبقى البوبليكاسيون ديال لافي. البوبليكاسيون ديال لافي كتكون في البورطاي د مارشي بوبليك، كتكون في جريده اون لونغ عرب يعني بالعربيه، وجورنال اون لونغ اترونجير يعني بشي لغه اجنبيه غالبا فرنسيه. بالنسبه للديلي دو بوبليسيتي ديال لافي، لافي عنده 21 يوم. هذيك 21 يوم في الديلي ديال البوبليكاسيون ديالو، هاد 21 يوم كتبدا تحسب من لو لوندومان ديال النهار اللي تبوبليا في لي جورنو حتى لا دات فيكسي بوغ لا سيونس دوفرتور دي بلي. يعني ما بين لو لوندومان ديال النهار اللي تبوبليا لافي في لي جورنو و لا دات ديال لا سيونس دوفرتور دي بلي كاينه 21 يوم. 21 يوم او مينيموم. وفي حاله الا كان عندنا المارشي كبر من القيمه ديالو كبر من 63 مليون ديال الدرهم، يعني بالنسبه للمارشي د طرافو، وبالنسبه للمارشي د فورنيتور ومارشي د سيرفيس كبر من مليون و600 الف درهم، ديك الساعه كيكون الاجل 40 يوم او مينيموم. 40 يوم ما بين لو لوندومان ديال لا دات بوبليكاسيون في لي جورنو و لا دات دوفرتور لا سيونس دوفرتور دي بلي. l'étape السادسة هي gestion du dossier de l'appel d'offres en cours de publication. شنو كيكون عندنا في هذه المرحله؟ كيكون الغوتري دوسي د لابيل دوفر باغ لي كونكورون. لي كونكورون كو سوا كيجيو ياخذوا من عند البيرو د ميتر دوفراج الدوسي، او لا يقدروا ياخذوه من يتيليشارجيوه من البورطاي د مارشي بوبليك. و ديبو دي بي دي كونكورون، الديبو حتى هو كيكون سوا كي يديروا الديبو في البيرو ديال الميتر دوفراج سوا في لو بورطاي. عندنا لو روتري دي بلي باغ لي كونكورون. كاين لي كونكورون اللي ما صافي كيبغي ينسحب، كي ياخد الدوسي ديالو دونك صافي ما كيبقاش مسوميسيوني على ديك الصفقه، يمكن ليه انه يتيري البلي ديالو. هادشي كامل طبعا كيكون مقيد في واحد لو ريجستر سبيسيال بالنهار والساعه، وتيكون حتى الكاشي ديال الكونكورون. دوموند دي زيكليرسيسمون، يعني الكونكورون كيطلب توضيحات اكثر، شي حاجه ما واضحاش في لافي كيطلب توضيحات من عند الميتر دوفراج. هاد لي زيكليرسيسمون خاصهم يكونوا في 7 ايام قبل من لوفيرتور لا دات دوفرتور دي بلي. ضروري خاص يكون يصيفط ليه لي زيكليرسيسمون ديالو يعني اللي بغا في الاجل ديال 7 ايام قبل من لا دات دوفرتور لا سيونس دوفرتور دي بلي. Information des concurrents. Les éclaircissements fournis par le maître d'ouvrage doivent être communiqués aux demandeurs et autres concurrents dans les 7 jours suivant la date de réception de la demande d'éclaircissement. يعني مور ما المتر دوفراج كيتوصل بهاد التوضيحات اللي بغاهم داك الكونكورون، كيعاود يجاوبوا في 7 ايام مور ما كيتلقى هادوك الملاحظات ولا دوك التوضيحات اللي بغا الكونكورون. وما ما كيصيفطهمش ليه غير هو بوحدو، كيصيفطهم حتى لي زوطخ كونكورون واخا ما طلبوهمش في نفس النهار وفي نفس الساعه. فيزيت دي ليو،
الا كان عندنا في لاري ديجا مونسيوني بلي كاينه اون فيزيت دي ليو. امتى كتكون؟ situé au cours du deuxième tiers du délai qui court entre la date de publication de l'avis dans le portail de marché public et la date d'ouverture des plis. كتكون في le deuxième tiers، يعني الا كان عندنا الديلي ديال publication ديال لافي 21 يوم، دوزيام تيغ غادي تكون هي السيمانه الثانيه، يعني 21 يوم هي 3 سيمين. دوزيام تيغ هي السيمانه الثانيه اللي يقدر الميتر دوفراج يختار اي نهار في هذيك السيمانه الثانيه ويحدد فيه يكون هو لا دات دي فيزيت دي ليو، وبيان سور خاص لا دات تكون مونسيوني لافي. ديبو دي زيشانتيون بروسبكتوس، الا كان عندنا المارشي د فورنيتور مثلا، هاد لي زيشانتيون ولا بروسبكتوس خصهم يكونوا ديبوزي او بلو تار لو جور اوفرابل بريسيدون لا دات دوفرتور دي بلي، يعني الا تعطل خاصو نهار قبل لا سيونس دوفرتور دي بلي. ليتاب 7 هي سيونس دوفرتور دي بلي. تفتتحها بيان سور لو بريزيدون كي في النهار وفي الساعه اللي محددين باش انه غتكون فيهم لا سيونس دوفرتور دي بلي. الا جا داك النهار جور فيري او لا شومي، مثلا كان نهار الحد مع جاب الحد مع العشرة، دونك كيدار تدار في لي جور اوفرابل سويفون ا لا ميم اور، يعني غدار نهار 2 مع العشرة كيكون فيها ديبو دي بلي، حيت كاين لي كونكورون اللي ما كيحطوش لي بلي ديالهم قبل حتى لو جور ديال السيونس دوفرتور دي بلي، ولا ديبو دو كومبليمون دي بياس. ديجا كاين اللي حط البلي ديالو ولكن باقي خاصو دي بياس كيجيبهم غير هو قبل ما تبدا لا سيونس دوفرتور دي بلي. اون فوا كتبدا صافي حتى شي بلي ما كيبقى يتقبل. وبيان سور البريزيدون قبل ما يبدا كيتاكد من انه لي ممبر د لا كوميسيون كاملين حاضرين، وإلا تغيب شي واحد من اللي لا بريزونس ديالو كتكون اوبليغاتوار كتتاجل لا سيونس 48 ساعه. ليتاب 8 هي لابروباسيون دو مارشي. لابروباسيون دو مارشي، المارشي ما لا تتم المصادقه على الصفقه من طرف السلطات المختصه الا بعد انصرام اجل 15 يوم بعد تاريخ انتهاء اشغال اللجنه، يعني الكوميسيون دوفرتور دي بلي حتى تتسالي وكدوز 15 يوم من بعد انتهاء الاشغال ديالها، عاد ديك الساعه كتتم المصادقه على الصفقه. ليتاب 9 عندنا لو ديلي دو نوتيفيكاسيون د لابروباسيون. مور ما كدار السيونس دوفرتور دي بلي و لا كوميسيون كتعلن على شكون هو لاتريبيوتير د مارشي، خاصها تصيفط ليه لا نوتيفيكاسيون د لابروباسيون باش هو اون فوا كيتوصل بهاد لا نوتيفيكاسيون د لابروباسيون صافي كيولي تيتولار د مارشي. الوغ عندها الاجل ميتر دوفراج عنده الاجل ديال 75 يوم باش يصيفط لا نوتيفيكاسيون de l'approbation l'attributaire de marché. Si les travaux de commission sont achevés, le maître d'ouvrage demande à l'attributaire de prolonger la validité de son offre pour une période supplémentaire ne dépassant pas 30 jours. في حالة ما أنه هاد المدة ديال 75 يوم تسالات ولكن الميتر دوفراج باقي ما صيفطش l'attributaire de marché notification de l'approbation، ديك الساعه كيطلب منه انه يزيد واحد المده اضافيه ديال اللي ما تجاوزش 30 يوم، تقدر تكون 10 ايام 20 يوم، المهم نو ديباسون با 30 جور، ما كتفوتش 30 يوم. الا لاتريبيوتير ديال المارشي وافق ديك الساعه لو كونكورون reste engagé jusqu'à l'expiration de nouveau délai، يعني صافي راه كيبقى هو لاتريبيوتير ديال المارشي حتى تيتوصل بلابروباسيون باش كيولي تيتولار. سينو يعني هاد لاتريبيوتير دو مارشي ما وافقش انه يزيد مده فوق 75 يوم، ديك الساعه الميتر دوفراج كيرجع ليه الكوسيونمون بروفيزوار ديالو وكيشوف
يشوف الكونكورون اللي موراه اللي تا هو موان ديزون باش يقدر يتصل به ويولي هو لاتريبيتور دو مارشي. دونك الديلي ديال النوتيفيكاسيون د لابروباسيون هو 75 يوم. وفي حالة انه قلنا اللجنة ما قدراتش انه تعطي النوتيفيكاسيون لاتريبيتور في هذاك الاجال، كتزيد واحد المدة اللي اقصاها 30 يوم، اللي في التوتال كيولي عندنا 105 جوغ، يعني 100 يوم و5 ايام. وبهذا كنكونوا وصلنا للنهاية ديال الفيديو. نتمنى انه تكونوا استفدتوا، وما تنساوش ديروا ابوني لاشين وتبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم. وإلا كانت اي ملاحظة ولا اي اقتراح مرحبا.